هاي جايز، ازيكم عاملين ايه؟ ويلكم باك تو ماي تشانل. النهارده هتكلم معاكم عن الملابس او القطع الاساسيه اللي هي لازم تبقى معاكم في شنطه المصيف، وهوريكم افكار للبس تنفع للمحجبات وغير المحجبات كمان. بس قبل ما نبتدي، لو في حد اول مره يشوفني، هاي انا اسراء بسيوني. بتلاقوا عندي هنا في القناه فيديوهات ليها علاقه عن الموضه والازياء واللايف ستايل. فلو انتوا بتحبوا نوعية الفيديوهات دي، ما تنسوش ان انتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات الجديدة. ابتدي انا في الفيديو ده هفكر كأني لسه صاحية من النوم. انا لما اصحى من النوم ببقى محتاجة ايه؟ رايحة البحر، بعد البحر رايحة اتغدى. يعني هاخدكوا خطوة بخطوة واعمل زي ترتيب لليوم بالحاجات اللي احنا هنبقى محتاجينها. ف يعني حاولت ان انا انظم الفيديو بناء على كده عشان ما انساش حاجه خالص. طيب، اول حاجه هي البيتش تاول. البيتش تاول انا دايما بقول ان يبقى معاكوا اتنين، واحده كبيره ان هي تتحط على الرمله او تتحط على الشезлونج اللي انتوا هتبقوا قاعدين عليه، والتانية تبقى هي دي البيرسونال يوز. خلوها دايما حاجة كلاسيك اكتر، مثلا زي البولد سترايبس اللي هي بتبقى التقليمات العريضة الاحمر فابيض. عارفين الشمسيات اللي هي بتبقى احمر فابيض كده بتاعة المصايف او بتاعة الايطاليان سمر بيتش؟ هو ده البيتش تاول اللي بحسها تبقى ترندي وفي نفس الوقت كلاسيك كده، مش هتبطل. كان في اوبشنز كتير جدا على شيئان. انا شيئان بالنسبه لي بيبقى اسهل مكان ادخل اعمل سيرش فيه على الحاجه اللي انا عايزاها، بلاقي الاوبشنز طلعت، فانا بالنسبه لي متعوده عليه. بس انتوا لو تعرفوا اماكن تانية تقدروا تشتروا منها الحاجات دي، بليز اكتبوها في التعليقات تحت عشان غيركم يستفيد. تاني حاجة هي البيتش باج. البيتش باج من الحاجات الأساسية جدا، أولا عشان تاخد الحاجات، ثانيا هي بتدي سمر فايب كده. أنا بالنسبة لي من البيتش باجز اللي أنا بحبها جدا وبحسها إن هي كلاسيك هي السترو باجز. أفضل السترو اللي هو بيكون سلاوتشي أو اللي هي مش ستراكشرد، دي طالعة ترندي أكتر. بس لو انتوا حاسين ان الستراكشرد بتقدر تاخد حاجات أكتر أو بتبقى مترتبة أكتر، دي على حسب انتوا بتفضلوا ايه. بس انا عن نفسي بحس ان السلاوتشي بادز غير ان هي ترندي، تقدر ان هي تاخد حاجات اكتر واتحكم بقى الحاجات انا عايزه احطها ازاي. تالت حاجة هي السبراي سان سكرين. السبراي سان سكرين ده اللي هو بيبقى عامل زي البخاخ، ده بالنسبة لي بيبقى منقذ في البحر بدل الكريم. انا جربت الكريمز، والكريمز مش بتبقى اسهل حاجة، وبتضطري ان انتي تحطيها، ولو بقى هتحطيها على ظهرك بتضطري ان حد تاني هو اللي يحطها لك على ظهرك. بحس ان الموضوع مش الطف حاجة قوي. لكن السبراي سان سكرين بيوفر جدا. هو سبراي وبتحطوه على ايديكوا، بتحطوه على جسمكوا كله، او اي حد كمان يقدر ان هو يحطه على الظهر من بعيد كده بيرش سبراي. الموضوع بيبقى سهل جدا. فبالنسبه لي ده اختراع. من ساعه ما جربته كنت في امريكا، من ساعه ما جربته خلاص انا بشتريه كل مره بروح، بشتري الباتلز بتاعه السبراي سان سكرين. حاولت ان انا الاقي لكم الاوبشنز هنا في مصر، فلقيت الاوبشنز دي للاسف انا ما جربتهاش، فما اقدرش اديكم ريفيوز عليها. بس انا اقدر اديكم ريفيو على فكره السبراي سان سكرين اللي هو الرش. جماعه ده منقذ، خليكوا فيه خاصه على البحر، سهل جدا في الاستخدام. رابع حاجة وهي الكفر اب. الكفر اب دي حاجة اساسية جدا، سواء انتي محجبة ولابسة مايو شرعي او سواء ان انتي لابسه مايو عادي. الكفر اب كده كده هتحتاجيه. طيب الكفر ابس عندنا مليون نوع منه. عندنا الكفر اب اول حاجه هو الوايت شيرت، ودي اكتر حاجه بتكون كلاسيك وسهل ان انت تلاقيها في المحلات، تلاقيها عندك في الدولاب. اي وايت شيرت عندك تقدري ان انت تلبسيه فوق المايو، بيدي منظر حلو جدا. ودي من الحاجات الكلاسيكس اللي عمرها ما بتبطل. تاني حاجة هو عندنا السكارف تقدري ان انتي تربطيها على وسطك، في ربطات كتيرة مختلفة ان انتي تحطيها على جسمك، ودي كمان بتبقى حلوة جدا مع البوركيني. especially لو جبتيها لون من الوان البوركيني بتاعك، بتدي منظر سمري كده، بتدي منظر كوهيسيف وبتبقى لايقة جدا على البوركيني. برضو عندنا التريكو دريسز، دي من الحاجات الترندي ومن الحاجات اللي بتبقى شكلها حلو جدا ككفر اب. برضو هي بتبين المايو من تحتها، فبتقدر ان انتي تحطي لون بيبان لون المايو وبيبان المنظر. ومن الحاجات اللي بتبقى شكلها شيك وانتي رايحة البحر او انتي ماشية، مش بتدي منظر انها كفر اب جدا اكتر من ان هي فستان. وزي التريكو دريسز عندنا برضو التريكو بانتس، برضو من الحاجات اللي بتكون شيك جدا وبتبقى شكلها حلو وبتدي سامر فايب كده. برضو من الحاجات اللي تفكري فيها، ولو لقيتي واحد اللون بتاعه حلو حاولي ان انت تجيبيه، especially الالوان بيبقى شكلها خطير. او لو انت عايزه حاجه كلاسيك روحي لون نيوترال زي البيج.
برضو من الحاجات اللي بتبقى حلوة للناس اللي هي مش عايزة تلبس كفر اب، ممكن ان انتي تلبسي كيوت سات كده، شورت او بانس عليه الشميز، تسيبي الشميز مفتوح، بتبقى شكلها حلو. وكمان تجيبيها الوان مختلفة، اخضر، اورنج، whatever اللون اللي انتي عايزاه، هتدي منظر صيفي، وفي نفس الوقت مش هتباني ان انتي لابسة كفر اب اكتر من ان انتي لابسة لبس خروج عادي وماشيه بيه. وللمحجبات في براندات كتير عاملين زي هادية غالب، هي ان انتي تشتري اللبس بالكفر اب بتاعه. دي بتبقى حلوة لان الطقم كله بيكون لايق على بعض، وضامنة ان الالوان كلها ماشية على بعض. عارفين بقى ايه اللي يميز واحدة شكلها حلو جدا عن البحر عن واحدة شكلها عادي؟ الاتنين بيبقوا لابسين مايوهات، والاتنين بيبقوا شكلهم عادي خالص، مش فرق شاسع. اللي بيميز واحدة عن واحدة في البحر هي الارسيسوريز اللي هي حطاها، والارسيسوريز بقى فيها اوبشنز كتيرة جدا، وانتي تلعبي فيها وتلبسيها براحتك. هي دي فعلا اللي هتخلي شكلك يونيك وهتخلي شكلك حلو وانتي قاعدة على البحر. اول حاجة عندنا السانيز دايما I would recommend ان انتوا تروحوا لحاجة تبقى بولد، لونها مختلف، شكلها مختلف. دي بتبقى حلوة جدا في الصيف، بتدي منظر سمري. هو دي الحاجات اللي بتلاقي على البحر اكتر من اي حاجة تانية. برضو عندنا الطواقي من الحاجات اللي هي بتنفع جدا للبحر، خاصة للناس اللي هي بتكون بشرتها حساسة من الشمس وبتلتهب بسرعة. بس الهات بتنفع ان هي تحمي البشرة، وكمان هي بتدي منظر كول جدا. ممكن تروحي عادي للسترو هات، دي من الحاجات الكلاسيك اللي مش بتبطل، او ممكن تروحي للباكيت هات لو انت عايزه حاجه تبقى ترندي اكتر او حاجه كول وكاجوال. فانتي روحي شوفي الستايل بتاعك، بس دي برضو من الحاجات اللي بتدي منظر حلو وانتي قاعده على البحر. الهات سكارف او الهات باندز انا بالنسبه لي دي من الحاجات الكيوت جدا، وكمان لما شعرك يبتدي يهيش تقدري ان انتي تلمي بيها الهيشان شويه، بتبقى شكلها خطير. الالوان مع الوان المايو مع بصوا كله بيبقى ماشي على بعض، وبتدي منظر حلو جدا. I love الهيد سكارفز. بالنسبه لي هي في الصيف بتبقى شكلها كيوت، وكمان بتنفع في ان هي تداري الهيشان في الشعر. برضو الجيلري بقى، خاصة البيد جيلري، انا بالنسبة لي احلى من انا واحدة بحب الجيلري الذهبي، يعني عامة انا بعشق الجيلري الذهبي، والناس اللي متابعيني في الستايلينج اوتفيتس بتاعتي هتلاقي ان انا على طول لابسة الجيلري بتاعتي بالذهبي. بس في البحر بالذات بحس ان اللي شكلها حلو بتبقى البيد الجيلري الملونه، بتبقى شكلها حلو جدا على البحر، بتدي منظر سامري كده، وتبقى شكلها كول. وكمان دي ممكن تلبسيها بعد كده على الاوتفيت بتاعك، هتبقى مناسبه جدا للمصايف. فلو انت هتشتري جيلري عشان المصيف او definitely recommend ان انت تروحي للبيد الجيلري عن الجيلري الذهبي. طيب احنا كده خلصنا الصبح، خلصنا البحر، طلعنا هنتغدى هنتعشى، بقى محتاجين لبس ينفع للخروجات. بالنسبة لي من الحاجات اللي بتبقى شكلها حلو جدا في المصايف هي الجيبات الماكسي او الماكسي سكيرت. الماكسي سكيرت فيها حاجة كده بتدي سمر فايب، اكتر من السكيرتس القصيرة، اكتر من الميدي، اكتر من الميني. هي الماكسي سكيرت كده مصايف. لو انتي محجبة تقدري ان انتي تلبسيها على شميزات او كومونوز. يعني what I would recommend مثلا سكيرت ماكسي وعليها كيمونو وتانك توب على الطرح، هيبقى شكله حلو جدا والمنظر يدي بوهيميان. وكمان لو انت مش محجبة على التانك توبس على الجيلري تقدري ان انت تلعبي بالاكسسوارز. بس بالنسبة لي السكيرت بجد من الحاجات اللي هتخلي ستايلك حلو قوي وهتنفعك، وبعدين من القطع النيوترال اللي تنفع للمحجبات وغير المحجبات. سابع حاجة عندنا اللينن بانس. اللينن بانس انا اتكلمت عنه ان هو كمان ينفع في البحر ككفر اب، بس بره البحر وفي المصايف ان جنرال بتبقى شكلها حلو، سواء ان انت جايباه ابيض او جايباه ملون. وانا ارشح الملون من هنا للسنة الجاية لانه بيدي منظر حلو جدا في الصيف. الاوتفيتس بتاعتها تبقى حلوة، اجين ينفع للمحجبات غير المحجبات. لو المحجبات I'd recommend getting a set، يبقى الشميز بتاعك والبنطلون نفس اللون، او حتى ان انت تلبسي شميز لون مختلف على بنطلون colorful، تقدري ان انت تلعبي في الالوان، هيبقى شكله حلو على تانك توبس. يعني بصوا ستايلات مهولة، انا هحط لكم شوية ستايلات هنا، بس انتوا طبعا يعني لو كتبتوا لينن بانس اوتفيت على بنترست هيطلع لكم ستايلات كتيرة قوي، تشوفي الستايل اللي انت عندك حاجات شبهها. والحلو كمان في الحاجات دي ان هي مش مجرد مصايف، الحاجات دي تقدروا ان انتوا تلبسوها all summer long، هيبقى شكلها حلو، هتليق على السمر فايبس، وبتبقى خفيفة كده ومهوية، ومش هتبقى تقيلة على الجو اللي احنا بنبقى فيه في الحر. وانا بصور النهاردة ودرجة الحرارة 42، فصدقوني حاسة بالصيف من دلوقتي.
تامن حاجة وبالنسبة لي من أسهل الحاجات اللي تتجاب، ودي أنا بجيب منها كتير جدا، هي الساتس أو الكوردز whatever انتوا بتسموها ايه، بس اللي هي تبقى سكيرت وتوب أو شميز وبنطلون. أي حاجة القطعة بتتباع التوب والبنطلون مع بعض بالنسبة لي بتبقى خرافة. خلاص هو كده الطقم خلص، مش هفكر. ده غير ان انا الست كمان لو انتي خدتيها معاكي في المصايف، مره تلبسي بنطلون على توب تاني، مره تلبسي توب على بنطلون تاني وتلعبي وميكس اند ماتشنج وخلاص وعملتي طقم. بدل طقم واحد تقدري ان انتي تعملي 4 أو 5 اطقم منه. فمن الحاجات اللي I highly recommend سواء في المصيف او بره المصيف، يعني invest in sets، خاصة للبنات اللي دايما حاسة ان انتي الستايلينج مش بيطلع حلو. دي مش محتاجة ستايلينج، تلبسيهم على شوية accessories خلاص الطقم is done. again I would recommend ان انتي تروحي لساتس ملونة، لان هي بتبقى شكلها حلو في الصيف، تبقى خطيرة. ولو جبتي في سات فانسي شوية تقدر ان هي تنفع معاكي الفانسي دينرز. لو انتي روحتي مكان شيك شوية تقدري ان انتي تلبسي. طيب بعد كده عندنا بقى فكرة ان احنا نتعشى. اغلب الاماكن اللي هتروحي تتعشي فيها ممكن تبقى جدا اماكن فانسي محتاجة دريس كود معين. what I would recommend عشان تريحي نفسك هو الدريسز. الدريسز تقدري ان انتي تجيبي دريسز تنفعك من الصبح بالليل، يعني في دريسز بجد هي على الستايل بتاعك تقدري ان انتي تاخديها من الصبح لبالليل. تنفع جدا لو انتي رايحه ان انتي على البحر، عشان كمان صور البحر بتطلع حلوه جدا بالدريسز. فالدريسز بالنسبه لي is a must have. انتي بس فكري انتي محتاجه دريس يبقى كاجوال اكتر لان انتي مش هتروحي اماكن فانسي جدا، ولا انتي محتاجه ان انتي يبقى عندك الدريسز بتاعه الدريس اب اكتر عشان تقدري ان انتي تروحي بيها اماكن فانسي. I would recommend a black dress. ده من الحاجات اللي هتنفع جدا عندك في السهرات. تقدري ان انتي تجيبيه حاجه سيمبل وتعملي لها ستايلينج بقى، سواء تخليه كاجوال بالبيد جولري وسانيز والستايل كاجوال، او لو انت عايزاه حاجه دريست اب تقدري ان انت تلبسيه على هيلز كلاتش ويبقى شكلك شيك جدا لاي دينر. عايشة حاجة او recommend ان هي تبقى معاكو هي شنطة فانسي، يعني فانسي باج او فانسي كلاتش، حاجة تنفع للسهرة تنفع لعشوة شيك. حاجة تخلي ان حتى لو انتي لابسة طقم سيمبل جدا هو انتي عملتيله دريسنج اب فبقى ينفع جدا لخروجات شيك اكتر. I would recommend السترو كلاتش. السترو كلاتش بتبقى حاجات مناسبة جدا للمصايف، وكمان بتخلي الطقم بتاعي شيك لان هي كلاتش. انا عندي كلاتش بتاعتي اول ما بحطها على الطقم بحس ان الطقم بتاعي بقى اشيك 100 مرة. بس لو انتي حاسة ان السترو كلاتش انتي مش هتلبسيها برا المصيف، خلاص روحي لاي شنطة، ان شاء الله شنطة سودا صغيرة كده، بس حاجة تدي منظر ان انتي خارجة خروجة شيك، مش شنطة كاجوال من الاخر. لان الشنط من الحاجات اللي بتفرق جدا في اللبس، وبتقدر ان هي تبين اللبس من ان هو طقم عادي كاجوال لطقم مش كاجوال وطقم دريسد اب اكتر. وبس كده جايز، هي دي الحاجات اللي انا شايفاها اساسيه جدا ان هي تبقى معاكوا في المصيف. فلو انتي بتفكري ان انتي تجيبي لبس للمصيف، فكري دايما في الحاجات دي الاول، وبعدين من هناك ابدأي ان انتي تجيبي الحاجات التانية الفرعية اللي هتستخدميها معاهم. وعلى فكرة في حاجات تانية كتير، فلو انتوا عايزين اكتبولي في التعليقات عشان اعمل منه part 2، او كمان اكتبولي انتوا عايزين تشوفوا نوعية فيديوهات ايه تاني عندي في القناة. انا الفترة دي بحاول ان انا انزل فيديوهات كتيرة، وعايزة انزل الفيديوهات اللي هي فعلا هتعجبكم وتفيدكم. ويا رب الفيديو ده يكون عجبكم وامتعكم وافادكم. و thank you so much ان انتوا اتفرجتوا على الفيديو ده، واشوفكم الفيديو الجاي. باي.